السلام عليكم مشاهدينا، وين ما كنتوا عم تحضرونا على قناة عربي. درسنا اليوم عن تدوير أو روتيت ببرنامج الأوتوكاد. أولا نختار ريكتانجل كشكل هندسي نقدر نعمله روتيت. نعمل سيلكت على هيدا ريكتانجل وبنكبس على يمين برنامج الأوتوكاد في الروتيت، بنكبس عليها وبنكبس بالماوس على نقطة اللي بدنا نعملها روتيت. بهالطريقة بصير نحرك بالماوس لتعطينا على الميل التاني. طبعا مثل ما علمناكم سابقا باللاين نكبس أورسو أو F8 لا يصير يعطينا الشكل مستقيم 100%. بهالطريقة بنكون قلبنا الشكل الهندسي الموجود عنا للميل التاني. أصدقائي، هذا كان كل شي عن الروتيت أو التدوير ببرنامج الأوتوكاد، وشكرا.